كبش البربري، ال Barbary sheep زي ما انتم شايفين هون. هيو بتغذوا الصبح، افطار الصباحي. هذا هو الكبش البربري. هذا احنا هون طبعا في حديقة حيوانات دبي.